أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مفرد حروف بلا ترتيب: همزة، هاء، عين، حاء، غين، خاء، قاف، كاف، جيم، شين، يا، ضاد، لام، نون، را، طا، دال، تا، ظا، ذال، ثا، صاد، زا، سين، فا، با، ميم، واو، ألف، يا، با، جيم، خا، ذال، زا، ضاد، ظا، غين، فا، نون، تا، قاف، يا، ثا، شين، حا، دال، را، سين، صاد، طا، عين، كاف، لام، ميم، واو، هاء، همزة، ألف، يا،